ليس الغريب غريب الشام واليمن، إن الغريب غريب اللحد والكفن، إن الغريب له حق لغربته على المقيمين في الأوطان والسكن. سفري بعيد وزادي لن يبلغني، وقوتي ضعفة والموت يطلبني، ولي بقايا الله يعلمها في السر والعلن. ما أحلم الله عني حيث أمهلني، وقد تماديت في ذنبي ويسترني. تمر ساعة ولا بكاء ولا خوف ولا حزن، أنا الذي أغلق الأبواب مجتهدا على المعاصي، عين الله تنظر لي. يا زلة كتبت في عجلة ذهبت، يا حسرة بقيت في القلب تحرقني. دعني أنوح على نفسي وأندبها، وأقطع الدهر بالتذكير والحزن، كأنني بين تلك الأهل منطرحا على الفراش وأيديهم تقلبني. وقد أتوا بطبيب كي يعالجني، ولما الطب واشتد نزعي وصار الموت يجذبها من كل عرق بلا رفق ولا هوان، واستخرج الروح مني في تغرغرها، وصار ريقي مليرا حين غررني، وغمضوني وراح الكل وانصافوا بعد الياس، وجدوا في شرى الكفن. وقام من كان نحو المغسل يأتيني يغسلني، وقال يا قوم نبغي غاسلا حذقا حرا أريبا لبيبا عارفا فطني. فجاء وأودعوني على الأرض.
وأسكب الماء من فوقي وغسلني غسلا ثلاثا ونادى القوم بالكفن وألبسوني ثيابا لا كمام لها وصار زادي حنوطي حين حنطني وأخرجوني من الدنيا فوارس فات على رحيل بلا زاد يبلغني وحملوني على الأكتاف أربعة من الرجال وخلفي من يشيعني وقدموني إلى المحراب وانصرفوا خلف الإمام فصلى ثم ودعني صلوا علي صلاة لا ركوع لها ولا سجود لعل الله يرحمني وأنزلوني إلى قبري على مهل وقدموا واحدا منهم يلاحدني وكشف الثوب عن وجهي لينظرني وأسكب الدمع من عينيه أغرقني فقام محترما بالعزم مشتملا وصفف اللبن وفاقني وقال هلوا عليه التربة واغتنموا حسن الثواب من الرحمن ذي المنن في ظلمة القبر لا أم هناك ولا أب شفيع وهالني صورة في العين إذ نظرت من هول مطلع ما قد كان أدهشني من منكر ونكير ما أقول لهم قد هالني أمرهم جدا فافزعني وأقعدوني وجدوا في سؤالهم ما لي سواك إلهي من يخلصني فمن علي بعفو منك يا بالذنب معتني تقاسم الأهل مالي بعد أن صرفوا وصاروا وزري على ظهري فأثقلني واستبدلت زوجتي على لها بدني وحكمته على الأموال والسكن وصيرت ولدي عبدا ليخدمها وصار مالي
وانظر إلى فعلها في الأهل والوطن، وانظر إلى من حوى الدنيا بأجمعها، هل راح منها بغير الحمد والكفن. خذ القناعة من دنياك وارض بها، لو لم يكن لك إلا راحة البدن. يا زارع الخير تحصد بعده ثمرا، يا زارع الشر موقوف على الوهن. يا نفس كفي عن العصيان واكتسبي فعلا جميلا لعل الله يرحمني. يا نفس ويحك توبي واعملي حسنا، عسى تجازى ثم الصلاة على المختار سيدنا، ما وضع البرق في شام وفي يمن، والحمد لله.